أيها الإخوة، أحبوا بعضكم فالفراق لا يعطي إنذار، واسألوا عن بعضكم فلا أحد يعلم متى سيكون آخر لقاء، وتحملوا بعضكم فإن كلمة يا ليت لن تعيد الذي رحل، واجتنبوا المعاتبات لأنها تورث الكراهية. تسامحوا وكونوا متحابين دائما، واغتنموا اللحظات الجميلة فإنها لن تعود. وتذكروا كلمة طيبة في الحياة خير من قبلة على جبين ميت. عيشوا البساطة وافتحوا بيوتكم وتواصلوا مع أحبابكم تزولوا عللكم وأمراضكم. عبروا عن مشاعركم وصارحوا من تحبون وسامحوا من تكرهون، فإنها دنيا وكلنا راحلون.